السلام عليكم خوتي، لاباس؟ الحمد لله. اليوم جيتكم ب la vidéo اللي وعدتكم بها، اللي هي كيفاه الطريق تاع Prix Top. البنات، راكم تشوفوا معايا احنا ب l'auto رانا مهودين، بصح نتوما غادي تجوا من ال feu rouge، غادي ندير لكم طريق وتجوا طالعين. شتو هادو الدورة تدوروا معاها، هذاك دادي شوب وتدوروا معاها على la droite ولا البنات. هذه هي الدورة اللي قلت لكم عليها، جاي فيها Prix Top. ولا البنات تجوا من ال feu rouge تاع الصديقيه، تلقوا اوريدو، ها هي، تقطعوا الطريق وتروحوا à droite. الحانوت كي تدوروا تلقوه à gauche. l'essentiel البنات، قلت لكم باللي ديروا ال feu rouge تاع الصديقيه، تطلعوا معاه نيشان، تلقوا هذا l'hôtel ولا ما على باليش. تلقوا هذا الحانوت اللي وريته لكم كبير، جاي في الطريق اللي تدي واللي تجيب، وتدوروا مع هذه الدوره. هذه هي الدورة تاع الحانوت. والبنات اللي راهم حابين يجوه بالبوس، normalement شفت من طالع البوس تاع البي ابا، انتيا قول له غير حطني عند الصديقيه عند ال feu rouge وطلعي وحدك à pied، ماشي بعيدة كاع. وحط ولا كنتي ب l'auto ولا مع راجلك، هذاك le repère تاع اوريدو هو le repère الاوريدو تاع الصديقيه، طلعي معاها، قطعي الطريق، ولا كي تكوني طالعه دوري à droite تلقي الحانوت. سموه هذا هو، سموه Prix Top. في زنقته تلقوا salle de sport، تلقوا شحال من حاجة، شحال من حانوت. المهم هي قد ما هي زوقه مضيقه فيها الحوانيت بزاف. راني دخلت للحانوت البنات، صراحة ما لقيت والو، سلعه كلش ما كانش، كاينين غير صوالح خفاف. ننصحكم البنات كيما هادو les grenouillères تاع nouveau-né شابين بزاف، même des cadeaux شابين بزاف، وقيله فيهم 8 pièces ولا 6 pièces غير هما. هادو normal تلقوهم في اي وقت، mais القش تاع من 3 mois طلع تلقوه شوية خفيف وما تلقوش بزاف. و surtout السلعة تاع الكبار راهم يدوها، كيما تعرفوا العيد راه جاي، كاين اللي يخطف من دروك، même الصيف راه جاي راهم يخطفوا له من دروك. كاين اللي عنده يخطف، اللي ما عندهش يخطف على بكري، كل خطره يخطف حاجة حاجة. كيما شفتوا هادو les robes، les bustiers، كيما les robes هنايا كانوا مع les pulls دايرينهم، تدي ثلاث صوالح ب100 mille، الحاجة 40 mille، كاع les tailles، كاع les l'âge، كاع les couleurs، كاع les modèles. كيما هنا تاني حاجة ب40 mille، ثلاثة ب100 mille، البنات والولاد. ننصحكم خواتي وخواتاتي، اللي بغات تروح تشري في هذا الحانوت تروح الصباح بكري، ماشي بكري، ما غاديش تروحي 6 تاع الصباح ولا 7، mais بكري باش تلحقي على حاجة مليحة. je pense هو على حسب ما شفت يحط صوالح في الليل يستفهم، وفي الصباح ولا في النهار يحط، يحل، كي حل اللي يلحق الحق واللي ما لحقش ما لحقش. كيما هادو les pulls 50 mille، كاين 40 mille، كاين 60 mille، كاين les tenues 60,000، 80,000، 70,000. هنايا ما قديتش نزيد نصور في troisième étage، واحد البنت منعتني، قالت لي صراونا des problèmes، قلت لها سمحي لي. L'essentiel حبيت نشارك معكم واش شريت لولدي. هذه البيجامه البنات 40 mille، ال pull بال pantalon تاعه 40 mille البنات. البس يا قليل على هذه ماشي شابه 40 mille. كاين البنات اللي انتقدوني وقالوا لي سلعته ماشي شابه، نقول لك اختي ربي يهنيك، روحي شري وين ما بغيتي، وين ما ترتاحي نتيا، كل واحد يشري وين ما يبغي هو، وين ما يرتاح. انا هذه الحاجة ارتحيت لها شريت منها، même سلعته ماشي تاع شنوا، made in بنغلاديش اختي. كاين تاع شنوا فرزي وختاري، كاين اوكايدي، كاين كيابي، كاين H&M، l'essentiel انتي وزهرك. وشريت له، شوفوا معايا البنات، ها هو ال ticket تاعه، ها made in بنغلاديش، coton 100%. كاين même تاع les shorts، تاع الولاد، تريكو به بالشورت تاعه، تقدي حتى تخرجيه به وعادي، 8 سنين، 11 عام و12 عام. كاين nouveau-né en parlons pas. هذا الشورت البنات شريته 70,000، البس يا قليل. مالهش خاصة لو كان تزيدي له pull ولا شوميز عفسه هكا جاية genre sport genre classique، شا خاصة باش واحد ما يعيطش به. انا normal عام اللي فات والله يا البنات صدقوني الا شريت short simple كيما هكا تاع جين شريته 290 الف، وهذا 75 الف، وشباب و made in بنغلاديش و bonne qualité وما خصه والو. l'essentiel واحد يعرف شي يشري. l'essentiel حبيت نفيدكم به، وحبيت نقول النساء ولا البنات ولا l'essentiel نقول لكم خواتاتي، تقدي تعيدي لولدك 150 الف عادي. surtout البنات عنده صبابيط، عندنا الصناديق، روحوا حتى نتوما ومصحتكم à l'avance. نقول لكم اذا عجبتكم هذه la vidéo دعموني ب les likes وخلوا لي des j'aime و des commentaires شابين باش انا نزيد نتحفز ونزيد نحوس عليك على حوانيت كيما هكا، وين ما نروح ندير لكم جولات ونحط لكم الجديد تاعه. ونتمنى لكم فرجه ممتعة. وشبيت نقول لكم البنات اللي راهم يتبعوني، نقول لكم نحبكم بزاف ونموت عليكم، ونقول لكم شكرا على اللي راكم دايرين فيا confiance ومتبعيني. وهذه la vidéo درتها على خاطركم البنات اللي راها قاعدة في الدار ولا اللي بعيدة على وهران. وهذا الحانوت البنات مليح بزاف، شرف الغرب شوية، مانيش نهضر على صحاب الجزائر، صحاب الجزائر عندهم بزاف. ونزيدو ونقول لكم سلام عليكم، تهلاو في رواحكم، وما تنساوش ديروا لي abonner و j'aime. سلامه.